بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول قائل: كل يوم تصاب الأرض بألف مصيبة ومصيبة، ويغرق الإنسان في مزيد من الخسران والأوجاع، لكنه يتابع مسيره دون كلل. فهل نحن مقبلون في السنوات القليلة القادمة على نهاية الدنيا وآخر الزمان كما يقول الكثير؟ يا أخي، نحن دائما ننظر أننا إذا عشنا اليوم لا نعيش غدا. هكذا يجب أن يكون المؤمن دائما. يعني إذا أصبحنا لا ننتظر المساء، وإذا أمسينا لا ننتظر الصباح. أما بالنسبة هذه المصائب يا ابني، هذه المصائب كما يقال، اللي بينام على الطريق بده يتحمل إنه بده يتعرض للأذى. فإذا نحن من أجل أن لا نتعرض للمصائب يجب علينا أن نسير بتعاليم السماء. وعندما تأتي المصيبة ونحن نسير على نهج السماء، تكون المصيبة كفارة للذنوب ورفعة للدرجات. لكن أضرب مثال على ذلك. الإنسان إذا نام على البلاط وقال: أنا متوكل على الله، هل يا ترى هذا التوكل صحيح؟ نقول: لا، غير صحيح، سيصبح مريض ولا يؤجر، وإن مات كأنه منتحر. أما عندما تنام على الفراش وفي غطاء والمنافذ مغلقة والباب مغلق والمدفأة والبيت مدفي والمكيف شغال والبيت دافي، وننام ونصبح في مرض ومغص، هذا مرض نؤجر عليه ويكون كفارة لذنوبنا ورفعة لدرجاتنا، لأننا أخذنا بالأسباب كلها ثم جاءت المصيبة أو المرض أو شيء. فكذلك هنا كمان المصائب عندما تأتي، إذا كنا في شرع الله نسير، فالمصيبة كفارة للذنوب ورفعة للدرجات وممحاة للسيئات. وإن كنا نسير بغير توجيه الله على هوانا، فرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم، فهذه الضلالة وهو على علم ضل. هنا المصيبة لا يؤجر عليها ولا تكفر ذنوبه ولا ترفع درجاته، لأنه لم يأخذ بالأسباب. هكذا يجب علينا أن نعرف. إذن المصائب والإنسان يغرق في مزيد من الخسران إذا كان في سبيل الله وفي مرضاة الله وعلى شرع الله فيؤجر عليها، وإن كان في غير ذلك فلا يؤجر عليها، وسيزداد بلاء إلى بلاء ثم ينتقل إلى الدار الآخرة، وهناك العذاب والمصائب الكبيرة. لذلك هناك الخسران المبين. فأما إذا كان مؤمنا تقيا آخذ بالأسباب يسير على نهج الله، فلا مصيبة إلا ويجدها من عند الله سعادة ولذة على قلبه، لأنه يعلم أن فيها كفارة للذنوب ورفعة للدرجات وممحاة للسيئات. عند ذلك يطمئن ويعيش. وعندما يأتينا الموت أو تقام القيامة، فمتى تأتي القيامة؟ نحن كما أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان في يد أحدكم فسيلة غرس شجر صغيرة وقامت القيامة، نحن مأمورين أن نغرسها، معناته لا نترك العمل وإن قامت القيامة. أما نضع القيامة أمامنا ونقول بكرة بدها تقوم القيامة بلا ما نشتغل نترك العمل، فهذا ليس من الإيمان، وهذا يبطل العمل لقلة الأمل. فإذا علينا أن نعمل ولا نقول بكرة الآخرة، نعمل
نستعد للآخرة، ولا نشغل حالنا أنه مصايب بكرة تقوم القيامة. نحن شو بدنا بالقيامة يا ابني؟ نحن بدنا قيامتنا، لأنه في قيامة كبرى وفي قيامة صغرى. القيامة الصغرى لما بتخرب الدنيا كلياتها، لكن القيامة الكبرى لما بتموت أنت، هاي قيامتك. النبي قال إذا مات ابن آدم قامت قيامته. فإذا لا تنتظر أنت القيامة الكبرى، حسيب حسابك إمتى بدها تقوم قيامتك انتهي. يعني معناته إذا جاءك ملك الموت هاي قامت قيامتك، إذا مات ابن آدم قامت قيامته. فأنت إذا عليك أن تعمل وعليك أن تستقيم، وكل مصيبة تكون للمؤمن كالهدية فيها جوائز. إن عند كل محنة منحة، هكذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم، إن عند كل محنة منحة، يعني المصيبة في وراها منحة، مغفرة ورفع للدرجات ورضا من الله سبحانه وتعالى. أما إذا لم يكن مؤمن وجاءته المصيبة، الله قال ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. فإذا علينا أن نستقيم على شرع الله كما أمر الله سبحانه وتعالى ورسوله، فعند ذلك تكون لنا المصيبة غنيمة وسعادة، وتكون لغيرنا بلاء. أسأل الله أن يجعلني وإياكم ممن نستمع القول فنتبع أحسنه، وصلي وبارك على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين.